السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا في افضل الاحوال. اليوم جبت لكم الوصفة ديال الكريب، وصفه مضبوطة بطبيعة الحال. الا كنتي اول مرة تشوفي القناة ديالي، ضغطي على زر الاشتراك اسفل القناة، ضغطي على لايك اذا عجبك الفيديو، وخلي لي شي تعليق زوين. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله وعلى بركة الله. عندي هنا جوج بيضات بحرارة المطبخ، جوج معالق ديال الزيت نباتيه، عندي هنايا نصف لتر من الحليب الدافئ طبعا، عندي هنايا جوج اكياس ديال الفانيليا 7.5 غرام، عندي هنا معلقه صغيرة ديال الملح او الراس المعلقة عادية ديال الملح، وعندي 3 المعالق ديال السكر سنيده، والطحين غادي نستعمل 3 ديال الكيسان كؤوس العنبه طبعا. صافي هنا غندوز للخلاط الكهربائي، غادي ندير فيه دوك جوج بيضات، وما تنساوش كيف ما قلت لكم بحرارة المطبخ. غنضيف ديك قبصه الملح، 3 المعالق ديال السكر سنيده، وهنايا ال vanille باش ديروا وحده ديروها، انا كنفضل جوج كيعطيو داك المذاق ديال ال vanille زوين، ولا باش ديروا قشور الليمون قشور الحامض اللي بغيتو. صافي ضفت داك نصف لتر الحليب، جوج معالق ديال الزيت نباتيه، غنطحن كلشي مزيان، وغنبدا نضيف الدقيق بالتدريج. ماشي غادي نجيو نضيف الدقيق كله، حقاش ما خداش معايا 3 الكيسان كاملة، لا خدا ليا 3 الكيسان وشاط ليا هاد الشويه هذا. والخليط راكم شفتوا القوام ديالو كيفاش كيجي. صافي هنايا غنشد مقلاش، غندهنها بالقليل من الزيت النباتية، وغنخليها تسخن مزيان. عاد باش غادي نضيف واحد المغرفه ديال الخليط ديالي، غنبقى ندورها في المقله باش تشد داك الشكل الدائري. صافي ملي غنحس بها طابت وبدات تقلع من الجناب غادي نقلبها. هنا راكم تشوفوها بحال غيجيكم بحال كارم من الجناب، ما تخافوش منين غادي ديروه، حيت منين غطيبوه طبعا غتكونوا حاطين حداكم واحد الزويف غتحطوا فيه داك الكريب اللي صاوبتو، وغتغطيوه بداك الزويف النيش. منين كيرجع ليه داك الصهد كيرطاب، ما كيبقاش هكاك بحال كارم. صافي هنايا غنكمل نفس العملية بنفس الخطوات. نعاود نفكرك يا اللي كتشاهدي الفيديو، لا عجبك الفيديو ضغطي على j'aime وخلي لي شي تعليق زوين للتشجيع، وما تنسيش تشتركي في القناة، وما تنسيش تفعلي الجرس ضروري باش يوصلك اي جديد غادي نحطو في القناة. صافي هنايا راه غنكملوا الخليط كامل بنفس الطريقة باش ما نزيدش نطول عليكم الفيديو. صافي انا وريتكم الطريقة هنايا، الله يجعل البركة. صافي هذا هو الكريب ديالي، شوفوا كي كيجي الشي كيف ما قلت لكم. منين درت عليه داك الزويف ورطاب، درت عليه داك الزويف كيرطاب، فهمتي. صافي هذا هو الشكل النهائي، كنعمرو من الداخل بالشكلاط اللي بغيتو، اي شكلاط متوفر. لما كان شكلاط ديروا غير داك الشكلاط ديال 4 ريال، وتزيدوا عليه واحد الحكيك ديال الشكلاط دانيت وعمروه به، راه كيجي لذيذ بزاف. ودوك الزوج sachets د ال vanille اللي ضفت معاكم كيعطي واحد المذاق د ال vanille فن، ما كيبقاش فيه ديك الريحة الزفوريه د البيض، كيولي زوين بزاف كاع، عرفتي المذاق ديالو كيشهي. صافي هذه هي النهاية ديال الفيديو. الفيديو ديال اليوم كان خفيف طريف، قدمت لكم الوصفة بسرعة. مرحبا بكم في القناة ديالي، وشكرا على المشاهدة.